السلام عليكم خواتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناة محمد آدم. جينا لكم من هذاك وني ماركي والبرد راه يقطع. وشنو راح نماركي اليوم؟ الطوموبيل راح نحيها من راح نحي الطوموبيل من واسمو، ندير لها abmelden، معناتها نحبسها مؤقتا حتى نبدل l'assurance. نوري لكم ان شاء الله. هيا تهلاو في روحتكم وتبعوا الفيديو. سلام. الأول هذيك فيها شوية نعاود لكم خوتي. راني جيت نخلص هنا، هاي تحط هنايا هنا توري لكم. نصبر نجبد الكارنة تاع البنكة. خلص 7.80 €، 7.80 €. هيا درت هنايا تصور فولك معناتها c'est bon. ليكم خاوتي، عاود وليت ليكم، عاود خرجت هذا وين خرجت منه. هاي ليك اللي كنت نوري لكم قبيلة، زوج دقايق خاوتي كملت. ها هاي نحات لي هذاك ال ticket، هذاك ال ticket باللي تسمى نتايا. ما شوفوا كيما هذا ثاني من نحيت له. كاين خاوتي اللي ماشي منحيين له كيما هذا، شوفوا ماشي منحيين له. هذه الصفرة انا نحاوها لي صاي، سما دوكا الطوموبيل ما عادش تمشي. راكو فاهمين خاوتي؟ هيا صلوا على رسول الله وضربوا اللايك. تلاقوا في ساعة زينة ان شاء الله. السلام عليكم.